أب وانا قداي كل تقرأي تمت زجبران قفادة ويبل سلامي عسل بزبلتين ماسترالو غازت أو مجلسي تمالي تخايدو نتغازت أو مجلس زدالون نتسلفزت حوابرون أكلات اتزاي حقاو جله وحات ناكايدو زلو جملة وقفان ما أسرتن سلام اندحنا تنزيقات الزقود أبو مخانو إزي تكبار بهسوس دون خبل زحات تسلفي كم استدالو عم لخيطوم اتم مجلس استدالو ببيت مخر سلام لو تنتقرأي تخون أبت مجلس إرما بتقو جلنا تفز أمزلو قفا زي حقاو تحسسب أو مستلن يزبلو اتومت حوابرتي إزي تكبار بتقجلنا تفتر زلو سقات بموجات ببخابيو سلام نكعسل لعلنا تحقنا خرجاجس دمت حزبك سماع عقد سمو خانو يوم زحبرو متحبابري ميدان ركب حزب بيت مخر سلام لو تنتقراي زخونو أي تكبد أسفا اتقجلة عد مسلطانون منو حبز جبرو تكبار رعدي مناسي بقدنا قففا نخينات نقونس أب مكلا يركبيلهم أبالك في البوليتيكا بيت مخر سلام لو تنتقرا أي تعلم سجد أرجاي بوجنهم هلو خناتات تقراين مناسينا تقففون أبز تفلالي هجرات ناتشت مو خانم بملعال كان علامات سلفي حزب تግራይ ካብ ተኣቲ ወዘሎ ቅልውላው ንክወጽእ እዚ ሰላማዊ ሰልፊ ንምክያድ ኣብ ውሳነ ምብጽሖም እዩ ዝተገለጸ ናይ ሰላማዊ ሰልፊ ዕላማ ሓደ ኣብ ትግራይ ልፍጸም ዘሎ ግፋዕ ንምቋም خلای ኣብ ትግራይ ሓደ ሕጋውነት ብለይሉ ጉጅለ ወጽኡ ዘሎ ዓፋን ኣዋጅ ንምቋም ሳልሳይ ተጋደልቲ ካብ ብሓይሊ ተገፊፎም ላብ ወታደራዊ መሰልጠኒ ካኣቱ ብምግባር ላብ ሻዕብያ ሱዳኒ ተሓባቢሮም مشتة دكسوات تقارلتي للسودان يشوية تصل للو زي لمقام تراعي منقستي هذا تقرأي نايم الحن حق منقستي قبول كفت صمت أوعيت المغبار حمشاي وعلى بريتوريا بالتمال من قدي الكبر زي الشرار فوق التحصل للو حقوت بودن ناي عالم مقف محبر سب ألقى خاتي عاوز قد دايزي تمصو كسمع سقطو كسبر عليمو تدالو سلفيو تنك عندي عاوزين حزني سلاماو سلفي كم حدا منجوح خوينا نكرأي لنا نحسن تحدا أو قفان نعود تتحيز وزع واجني كم بيت مخ سلام اللوطن كم مفلمتو جميرو دحيو على بريتيرا زلو كلهم سعيهم زمصو زعواتات بسلاماو بفصوم زتن سلاماو مدرخن يفتح زلو كوينات ممارس يكونن يلو زعمني سلازي نعون دحرا كوينات ممارس زي كوينو تأمكو زلتنا مراخبيت مس فيدرالي وهم محافظة العالم كافت حقة من قسم توصاقي وعلى بريتيرا أي مالتي سلازي وعلى بريتيرا نجيت شرارة تقبر جزاتنا نفط نور زنا خناتات حقة من قسم تفلت نايت تقرأ جزات كملس أب تقرأ زلوا خناتات كلنا هم تنردو كينات ورا خينات نيزلوا طبعا لا تنايت تقرأ داينامكس ناوج ناو كينات نابس أرى سلام من قد تعطي زلوا سلازي بزخون يأخذ ملكيهم تعان توزقول تزنوره كينات داقم تولعوا هزبنا تملسو خالص انت استرف هزبنا تملسو نمولو انت خياتو نبريا نبرا خين خون خينات أطو كل اللزخل عقابات نمقلاش نمسعينا سلف نسوع زلنا كل اللي تقرأي عبز حزوان عب كل مدعو نزرت آتي أياز اللازبلو عبالك في البوليتيكا بيت مخر سلام لو تنتقرأي أيتا عالم سجد أرقاي أتي حززلو زي حقا وحيلي مورالاون بوليتيكاون تقبالنا زي بلو قليتهم تقرأي حزي عب كل مدعو نزرت آتي أزلا فرنج خمس الوقت توتال شوك مالتي ما فنكلا من قسم استجابة نعوس يعوز الله حزي حيلي بزخوني يكون ملكعتات كل كعخلو مورالاوي حقاوي بوليتيكاوي دبلوماسيا وقبولنا زي بلو حدا فالو الجوجل يزلو زوج الذي متسسارو خاب تقرأ حليفو بزب مورع كاب الشباب بزقعة كاب إيرتران كاب السودان الحليفون ناب جبسي أعتقالي نزرجي نزي نزحز لنا ولا يمسر أفريقيا خبابي عزيز بزخف أقناتات كوخ بزخل political dynamics زلنا لو تعفف مدرخنا زلنا مالت نعوس عيبو من الباتون تمساسالي كم زعين السرعة زنورم عدتات ترايو موكير زي فلت عدنا طرح زرقة خبيد سبعون ديمقراطية مثل هذا تحصل له نتاتنا زلنا مات نعوس عيمنا نقدام نعلت قدام حسرت حدا أم مسكال الدواي كله تجراين فتاو تجراين وصيو نتحزب تجراي زلوا كله تراي تجراي خناتات مريتا لعلن تحتن زلا هفتا أتقال السنة من قستا بحيث تقوت عصيرو زلوا سرعات بزقبة أنخكاهم
ይናት ሕዚ ጻውዒትና ነቕርቦ ዘለና እቲ ሰላማዊ ሰልፊ ኣብ አዲስ አበባ ክካየድ ዝተገበረሉ ቀንዲ ምኽንያት ኣብ ክልል ትግራይ ዘሎ ዘይተረጋግዐ ኩነታት ሰላምን ጸጥታን ከምኡ ድማ በቲ ዘይሕጋዊ ጉጅለ ዝወጹ ነቲ ህዝቢ ዝጎድኡ ኣዋጃት መሰረት ብምግባር ንህዝቢ ትግራይ ዝቃለስ ኣካል ስለ ዘድልዮ ከምኡ ድማ ኣብ ከተማ አዲስ አበባ ዘለዋ ኤምባሲታትን ዓለም ለኸ ትካላትን ነዚ ጉዳይ ኣቓልቦ ክህቦ ዝዓለመ ምዃኑ እዩ ዝተገለጸ። السلف زي لمنتهى አዲስ አበባ ምግባር ድሌል ውሉ ብዙሓት ወገናት ክሉ ይኽእሉ እዮም ሓደ ትግራይ ልነብረሉ ኩነታት የለ ዳርጋ ተዓጽዩ ኣብ ትግራይ ብሓይሊ ይግፈፍ ላብ ለይደልዮ ወታደራዊ መሰልጠኒ እትዎ ካብኡ ሓሊፎም ላብ ደገ ላብ ናይ ሱዳን ሕድሕድ ኩናት ኣብኡ ኸይዱ ክዋጋ ብገንዘብ ይሸጥዎ እዚ ልተቃወሙ ኩሉ ዓፋን ኣዋጅ ወፅዮም ይዕፍንዎ ይኣስርዎ ካሊእ ናይ ዓለም ኣቀፍ ትካላት ኤምባሲታት ዲፕሎማሲታት ኣብ አዲስ አበባ ስለዘለዉ ናይ ዓለም ኣቀፍ ትካላት ድምፆም ከስምዑ ስቁጦም ክሰብሩ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝበፅሕ ዘሎ በደል መከራ ደው ክብል ጣልቃ ከኣቱ እዚ ምክንያት ብምግባር ሰልፊ አዲስ አበባ ክግበር ተወሲኑ እኒኦ። በቤት ምክሪ ሰላምን ለውጥን ትግራይ ዝተዳለወ እዚ ሰልፊ ኩሉ ዝምልከቶ አካል ኣብ ከተማ አዲስ አበባ ዝርከብ ትግራዋይን ፈታዊ ትግራይን ኣብ ክልል ትግራይ ኣብ ዝሕዚ እዋን ኣጓኒፉ ዘሎ ቅልውላውን ወፅዓን ተቃዊሙ ድምፂ ህዝቡ ክኸውንን ካብዚ ሕጋዊ ማእሰርትን ግፋን ነፃ ዝኾነ ሰላማዊ ናይ ምንባር መሰለም ንክህለው ጻውዒት ቀሪቡ። ነዚ ንሕና ኣውጊስናዮ ዘለና ናይ ሰላም ናይ ለውጢ መንገዲ ኩሉ ትግራዋይ ደጊፉ ቀዳም ኣብ መስቀል ኣደባባይ ኣብ ንገብሮ ሰልፊ ድምፁ ከስምዕ ዘለዎ ችግራቱን ማሕበረሰብ ዓለም ከርድእ እቶም ኣብ ፕሪቶሪያ ዝተኣተው መጽዓታት ኩሎም ንኽትግበሩን ህዝብና ሰላም ዲሞክራሲ ልምዓት ተቋዳሳይ ክኾን ከማንም ህዝቢ ማለት እዩ ደጊመ ጻዕዊት ከቕርብ ይደሊ ኩሉ ትግራዋይ ኣብ ክልል ቤት ምክሪ እዚ ዓሲሉ ድምፁ ለዓለም ከስምዕ ድምፁ ለመንግስቲ ኢትዮጵያ ከስምዕ ድምፁ ለሙሉ ኢትዮጵያውያን ከስምዕ ዝሓይል እዚ ኣብ ላሓፀረ ግዜ ክእለ ትግራይ ሰላም ልምዓት ዲሞክራሲ ሰፈና ክልል ክትኾነ ዝግበር ቃልሲ ኩሉ ተወላዲ ትግራይ አዲስ አበባ ዘሎ ይኹን ናይቲ ሰልፊ ኣካል ክኾኑ ኢና ንፅውዕ። እቶም መተሓባበርቲ እቲ ሰልፊ ብሰላማዊ ኩነታት ተዛዚሙ መንግስትን ዝምልከቶም ኣካላትን ነቲ ጸገም ቅልጡፍ መፍትሒ ንክህቡ ዘለዎም ተስፋ ገሊጾም ኣብ ትግራይ ዘሎ ህዝቢ እውን ጻውዒት እቲ ሰላማዊ ሰልፊ ተቐቢሉ ካብ ገዝኡ ብዘይምውፃእ ተቃውሞኡ ክገልጽ ዝጸውዑ እንትኸውን ኣብ ቀጻሊ እውን እዚ ሰላማዊ ሰልፊ ኣብ መላእ ኢትዮጵያ ከም ዝካየድ ሓቢሮም።